السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مستمعين ومستمعات الكريمات، مرحبا بكم ألف مرحبا في برنامج جواز العرب عبر العالم. بالنسبة نتمنى لكم الخير والتيسير إن شاء الله. في الحلقة استعدنا مجموعة من الطلبات إن شاء الله. نتمنى لكم نهاية أسبوع موفقة لجميع المتابعين والمتابعات الكريمات إن شاء الله. شكرا بزاف لكم على التفاعل ديالكم اللي تتفاعلوا مع القناة، جزاكم الله خيرا. نتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله. في هذه الحلقة عندنا مجموعة من الطلبات غادي تستمعوا لها، اللي عجبو شي طرف ثاني ما عليه يتواصل معه بالصدق والمصداقيه، والله يسخر الجميع. بالنسبة حنا كما تنقول لكم فقط برنامج لتعارف الازواج على سنة الله ورسوله، ونتمنوا الخير لجميع المتابعين. وبالنسبة اي واحد ولا اي وحده بغات تدوز في نفس البرنامج وكذا، بغات تصيفط audio ديالها ولا بيصيفط ال audio ديالو، مرحبا به والف مرحبا. ما عليه تصيفطوا لنا رسالة صوتية عبر الواتساب 094 30 66 19 باش نستقبلوا جميع المكالمات ديالكم والرسائل الصوتية ديالكم، وتحياتي لكم. ويتواصل معنا فقط يتواصل معنا audio، كتابيا message ما تنجاوبوش عليها. وتحياتي لكم، نبدا نخليكم مع اول طلب. OK، دابا غنهضر. قلت لك انا سميتي خلاص فاطمة زهراء، 46 سنه، راني في فرنسا بلا الاقامه. كنتمنى شي ولد الناس يكون من 48 سنة ولا 49 سنة للفوق، يكون يبغي المعقول. انا متزوجة مطلقه، يبغي المعقول. الا كان شي معقول مرحبا يهضر معايا، ما كانش معقول ما يهضرش معايا، فهمتيني؟ حيت حنا ما عندنا اللي يضيع الوقت. حتى خويا امين راني تبعت البرنامج ديالك بالليل، راني تفرجت فيك داك الشيء. ايوا الله يسهل الامور على الجميع يا ربي. بالنسبة للمستمع الكرام اللي استمع للطلب ديال الاخت فاطمة الزهراء وعجبو الطلب ديالها، يكون فيه نفس المواصفات، في يكون انسان في اوروبا، يكون جاد في الكلام ديالو مصداقي، مرحبا به والف مرحبا. ما عليه يتواصل معنا على رقم الواتساب، ويمكن لنا نلاقيوك مع السيدة ونديروا لك موعد وتتاويه في اساس الزواج على سنة الله ورسوله، الله يسخر الجميع. ندوزو للطلب الثاني. السلام خويا امين، كيف انت؟ لاباس عليك؟ مع الصحة مزيان؟ قلت لك انا فاطمة الزهراء من نواحي وزان، عازبه، كنقلب على شي ولد الناس كل من العمر ديالي الفوقيته حتى 50، مش مشكل، طلاق ولا ارمل ما عنديش مشكل، يكون عنده بنيته ولا وليد مش مشكل، يكون كيخاف من الله وكيصلي، انسان محترم. ايوا نتمنى الله في الخير والله يسهل عليك اخي امين، شكرا. مستمعي الكرام، استمعتوا للطلب ديال الاخت فاطمة الزهراء، موجودين تبارك الله. فاطمة الزهراء عندي في البرنامج، ما شاء الله عليهم، الله يسخر لهم والله يجعل ربي يسهل عليهم. حتى حنا راه وسيط، والله يجعل ربي يكمل لجميع المتابعين والمتابعات. حنا كما تنقول لكم البرنامج خاصو يكون فيه المعقول، الا ما كانش مول البرنامج معقول راه والله لا تجوز شي واحد في شي برنامج كما كان. هذا هو اللي تنقول لكم انا، البرنامج خاص ديما يكون مولاه يدوي بالصدق مع الناس، الا كان تينافق راه والله لا تستفاد شي واحد ولا استفاد شي وحده من شي زواج من عنده. تحياتي لكم. ندوزو للطلب الثالث، اللي عجبو الطلب ديال الاخت فاطمة الزهراء عذرا يدخل عندنا الخاص. السلام عليكم خويا امين، بخير؟ كنشكرك اخويا امين على هذا البرنامج بزاف. الاسم ديالي محمد من اقليم السطات، كنقلب على شي بنت الناس. الوالد ديالي السن ديالو 66 سنة، كانت توفات لي الوالدة الله يرحمها مسكينه، واليوم بغيت نتزوجو. الا كاين شي بنت الناس معقولة مرحبا بها، العمر ديالها يكون من 40 حتى 55 ماشي مشكل. كاين غير انا عنده في المحل والمدام ديالي، عندي 3 اطفال صغار. الا بغات شي بنت الناس مرحبا بها، يكون غير المعقول. انا ما عندهاش ما غادي دير ليا في العروبية، غادي ترتاح طيب ما تاكل وتشرب وترتاح، ما عندهاش ما دير ليا انا. مرحبا بها على الراس وعين، الله يجعل تقليدها عليا. انا اللي نجيبو للمدام ديالي، نكسل المدام ديالي نكسيها حتى هي بحال بحال، انا ما نخليهاش بلاش والوالد ما يخليهاش بلاش، وربي يشاهد عليا. الا كاين شي بنت الناس معقولة مرحبا بها. والرقم ديالي ديال الواتساب 06 36 81 94 26. بالنسبة للمتابعات الكريمات اللي عجبها الطلب ديال الاخ الكريم تواصلي مع الرقم ديال الواتساب ديالو، وما نتمنوا لكم الخير والتيسير فقط. حنا بالنسبة حنا الاساس ديالنا هو بالنسبة نجمعوا نوصلوا الصوت ديال واحد المستمع الكريم بالنسبة للبرنامج ديالنا، ونخدموا مع الناس على اساس يكون الانسان معقول، والله يستر العيب وربي شاهد على هذا الكلام اللي تنقولوا، وجزاكم الله خيرا والله يرحم الوالدين الجميع. ندوزوا للطلب الرابع ان شاء الله. السلام. السلام عليكم خويا امين، كي داير؟ لاباس عليك؟ كي دايرة الصحيحة؟ العزيز معز عليك؟ كلشي مزيان؟ انا فاطمة من اقليم الصويره، كنقلب على جوج يكون صالح. الا كان ممكن دوز ال audio ديالي في ال live، الله يرحم بها الوالدين ويسهل عليك. راه ما عنديش باش نعيط لك في التليفون، الا ممكن رد عليا نعيط لك في الواتساب. الا كان شي ولد الناس يتصل بيا، وهذه هي النمرة ديالي باش اعيط لك. الا كان شي ولد الناس، شي ولد الخير. انا فاطمة عندي 39، مجوجه ومطلقة بدون اولاد، وكنقلب على شي ولد الناس. الله يعمر ربي اللي فيها الخير لينا وليكم يا مول الحق. مستمعي الكرام، اللي استمع الطلب ديال الاخت الكريمة وعجبوها الطلب ديالو والمواصفات ديالو، تواصل معنا في الخاص ونلاقيو مع السيدة، ونتمنى لكم الخير والتيسير ان شاء الله. وما تقبلوش علينا بواحد like، partage، commentaire تحفيزا لينا، وان شاء الله نتلاقاو في ال live كما تنعاودكم في الفيسبوك، تيكون مع 9:30 ديال الليل حتى 12. وتحياتي لكم داخل المغرب ولا خارج المغرب، واللي بغى يدوز في البرنامج ما يصيفط لنا رسالة صوتية ولا نخدموا معك في الخاص. مرحبا والف مرحبا، وتحياتي لكم داخل المغرب ولا خارج المغرب، راكم عزاز وغاليين كلكم، وتحياتي لكم، وبلا بكم راه ما كاين لا برنامج لا والو. وشكرا لكم ومع السلامة، ان شاء الله نتلاقاو في ال live ديال العشية.